كجواد، تبارك الله على جواد. وصافي خويا توفيق. خويا توفيق. فين هو؟ في الطبيب. عندك اخويا، واش انت؟ جواد. جواد. بخير جواد. هيا. مزيان. هيا بخير. اش كتعاود؟ اش تعاود؟ هيا. قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم. كي دايرين المتابعين ديالنا؟ المتابعين ديالنا. الصحيحة بخير. الصحة بخير. اش كتعاود؟ اش تعاود؟ بصحة الكيطمه. بصحة الكيطمه. فوقاش شرينا الكيطمه؟ شرينا هذه نهار الخميس فاش مشينا للمدينه، يبين فاش مشينا. بالصحة والراحه. فاش جينا في الطوبيل. شريناها بشي شحال؟ 3400 ولا 6000؟ شحال؟ 3400 لواحد. لبسها. قلت البارح لبسها. بالصحة والراحه. كي داير انت؟ مزيان؟ مزيان. بخير. نخرجوا شوية تشوف الطبيعه. سهل، وين الطبيعة نمشي؟ نمشيو هنايا جيش قبور نصارى. جيش قبور نصارى حنا صافي نمشيو. ياك لاباس عليه؟ لاباس. تيتهلا فيك خوك بعد. تيتهلا فيك، تيجيب لنا بدر المنى مسكين، وهي هو الفطور لقيت قر، اسمح لي ماشي هو اللي صافي، لقيت قر الصباح فوق الطابله. ماشي قر فوق، لقيت الفطور. صافي. بالصحة والراحه. بالصحة والراحه. الله يستراك. شريتو لي الحوايج. الله يستراك. عندك تمشي توسخ الحوايج، صافي عندك تمشي توسخ الحوايج. ها هذا راه لقيناه. تبارك الله على جواد. دابا نمشي نسكن لك. ياك. صافي وجي وجي. تبارك الله على بو جواد. نعطيك الدواء جواد. عطيني الدواء. حيت الدواء ديال النهار مازال ما عطيتوش. صافي. اذا الخوت بقاو معنا. الدواء مازال ما وما تمشيو فيه. الله يستركم. الله يحفظكم. بقاو معنا. بقاو معنا. ما تمشيو فيه. ما تمشيو. اذا الخوت نعطيه الدواء. انا عمرت الماء عنده 20 قطرة وكاينه في الصباح. بسم الله. اجي هاكا جواد، شوف المتابعين نقول لهم تحياتي. تحياتي لكم. بسم الله. الله يشافي. تبارك الله على جواد. يلا نمشيو باش نخرجوا ياك. واخ. واخ. الله يحفظك. جواد فين غادي يا جواد؟ غادي من بعدي. ياك. نعم. اين بلاصة؟ نمشيو نتساراو. فين؟ هادشي اللي قلتي انت. قبور نصارى. قبور نصارى. كما كتشوفوا اخوتي حنا الجامع ديال عين الشبيك ها هو. ها حنايا في الجريده، وحنا غاديين على رجيلاتنا. راك ناشط جواد. ناشط هو. هو هذا. كيفاش نصبح صح قد كيفاش نصبح صح؟ كيفاش؟ ناشط هو. ياك ابا جواد. اذا اخوتي حنا غاديين باش نشاركوا معكم الطبيعة والخضوره اللي كما كتعرفوا جواد عزيزه عليه الطبيعة. جواد يشم الطبيعة، جواد يشم الهواء، جواد يشم. وعين حبس باش ما نزعزعوش معنا الناس. ياك اخويا جواد. مشينا ياك. صافي مشينا. زطام. زطام. نشوفوا الطبيعة. صافي جواد اللي وصلنا لها شي يقولوا لها؟ عين السبين. تيقولوا ليها عين السبين. لا دابا هذه المنارة، هذه ها هي العمارات ديال المنارة. فايت دايز من هنايا انا. فايت غادي من هنا انا. اين وقيته؟ واحد المرة دزت من هنا ومشيت هكا على السكة ومشيت للبرج. فايت دايز من هنا. فين على هذه؟ على هذه اخوتي كتشوفوا هذا ال collège قريت فيها التاسعة، مني ما نجحتش خرجت منها. كما كتشوفوا هذه هي ال collège ديال بنو طفيل قريت فيها التاسعة عام واحد. عين الشبيك. مشيتي شحال هادي يا جواد؟ فايت دايز من هنا وغادي يمكن كي غادي نضربوا هاد العقبة كاملة كما تشوفوا الطريق ديال قبور النصارى، ونشاركوا معكم الاجواء. قبور النصارى. والطريق تاع قبور النصارى فايت دايز منها. فايت غادي منها الكريه السعيديه. فايت غادي منها الكريه السعيديه. الكريه السعيديه. راك عارف الحومه. شحال هذيك كنت نخدم بخيطه وياها وكنت نمشي تندوز. تمشي تنتسارع. اش غادي ميو. واحد القطيطه. ميو. قطيطه زويونه ياه. يلا جواد مشينا. يا بو جواد. زطام. يا واحد الخطرة درت فيديو انا وسفيان شحال هادي هنا. هيا بالقبول. هو هذاك راك مرتاح. مرجع نمشيو. نمشي. يلا تمشى. تمشى. بقاو اخوتي معنا تنوريكم الاجواء باش ما نطولوش عليكم الفيديو. اذا الخوت راه قربنا للباب ديال قبور النصارى، ياك جواد؟ ياك جواد. هذه هي قبور النصارى. هذه قبور النصارى. هذه هي قبور النصارى الخوت، قربنا للباب ديالها. يعني كنحاولوا نوريكم الاجواء ديال مدينة مكناس تبارك الله، مدينة رائعة جدا وفيها الخضوره، فهمتي. كاين دابا شي بلايص اخوتي اللي مع الاسف الناس يعني ما تيمشيو لهمش، ما تيعرفوهمش. هذا هو الباب ديال قبور النصارى كما تشوفوا. دخل الشجر، ها هو الباب هنايا. هذه هي قبور النصارى كما كتشوفوا الخوت. خوك شي قبور. يلا ابو جواد، يلا زيد يا زيد، زيد يا جواد. هذا هو الباب اخوتي ديال قبور النصارى كما كتشوفوا، هو هذا. ياك جواد. وحنا غاديين في الطريق. جواد. جواد. كيفاش ابا جواد؟ كيفاش ابا جواد؟ كيف؟ لاباس عليك؟ لاباس. واو. عجباتك الخريجه؟ عجبتني الخريجه. مازال غنزيدو عاد للطبيعة نشوفو الدنيا مخضرة تبارك الله. ياك اخو. صح. هيا بينا. هيا بينا. كما كتشوفوا الخوت، هذه هي، هذا هو التحت نتاع قبور النصارى، النواحي ديال البرج هنا لتحت. كما كتشوفوا نوريكم الاجواء، اجواء زوينة تبارك الله. ها الشجر هنايا، الدنيا تبارك الله مخضره. ها هما الديور ديال البرج تيبانو من البعد وعين الشبيك. شوف على منظر الخوت هنا كي داير تبارك الله. بقاو معنا نكملوا لكم. شنو جواد؟ شنو؟ هادي اخوت اللي كانت تيقولوا لها زبالة خيمي. زبالة خيمي. بارك الله على جواد. وما تضربش في صدرك. الهدوء التام هنايا الخوت. ها هي راه الباب ديالها من لهيها كيبان لكم. هذيك راه هي كما كتشوفوا، راه هي يا هادي، ونقاوها وداروها تما جريضه. يلا جواد يلا. نعم يلا جواد. تبارك الله على جواد. تبارك الله على بو جواد. شي زين ياك. شي زين. إذا الخوت ديما هي الطبيعة كما كتشوفوا، وهاد البلاصة اللي كتشوفوا قدامكم هنا اللي فيها هنايا الرملة وموجدينها هنايا غيتبناو فيلات حسب ما قال لي النسيب راجل اختي معنا. ها هو كما كتشوفوا هذا خلاص هو اللور ديال قبور النصارى، يعني الجهة ديال اللي هنايا من اللور، راكم شفتوا صورنا لكم من القدام. كما كتشوفوا فيلات هنايا، ها هو الشجر هنا، النخيلات تبارك الله. هذه اللي خلاص قلت لكم قبيلة، هذه هي اللي كانوا تيقولوا لا زبالة خيمة، زبالة كاستيني، صاوبوا فيها الجريدة هنايا. الشجرة هو الدنيا تبارك الله زوينة. هذيك الطريق اللي من الهيهات هي اللي كتهود الجنان البادية وعين كرمه، الطريق ديال مولاي ادريس. ونتمنى لخوتي يعجبكم هذا الفيديو وتعطونا ال partage. الله يستركم والله يحفظكم والله يكبر بكم. تحياتي لكم. خوتي كما كتشوفوا هذا هو السور الاسماعيلي، هذا هو الحد ديالو اللي هنايا جهة قبور النصارى. ها هو كما كتشوفوا سور قديم هنايا، وكاينين حتى الروكارات الخوت ديال يعني النصارى من بكري. هادو خلاص الشجر هنايا، ها هو كما كتشوفوا. هذا هو السور غادي تلهيات. الله اكبر كبيرة العصر، منظر واعر.